كدير يبكي عينك عينك. دير دير لا قدر دير. الشعر قلعوا لك من المخ. جالس جالس قبل جيت العطسة. قدر خلصوا منك. قدر شو يتخلصوا منك. قدر باع برمي طا كفو كفو طاولة حا حمزة را رامي زا زلميت زا زيت زا زبيب. هذا قدر جميل جميل زبيب. واش قشي قشي ايه ايه هذيك القالب من قالها قشيحه، قالها القشيحه. غير لا لا السليمة شربتو. قال له قا مهدي كابو كابو. ايه قشيحه قال لك ايه الزبدة. اي الله لا كارثة قد دونس. يلا ليزم يا خاوتي شوفوا الناس سكرت لا دايرة شو اللايف، شوفوا الناس سكرت تقولوا له داير اللايف. يخاف من قد دروك، يخاف منه يموت. يموت مني هاب. يخاف منك قدور، مش هكاش اللي درت له خويا. يلا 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 قدور تصلي التراويح سنة؟ ها وانت على فان ان شاء الله، الله يقدرنا ان شاء الله. فؤاد مرسي وكان قدور يفدوه الدرك على بالك، بدون الجدارمية والشارع وكاع. والله علاه بصح منتوج وطني بدون رخصة. بيع داروا له بيع الخمار. والله والله صح كان يبيع. قدور معايا avocat قال لك احكي لي، قال لك شي حاجة ولا نبلع لك ال dossier. استاذ داروا له بيع الخمور بدون رخصه. كله يحكي لنا ولا بدون الرخصة. قال لك احكي لي، قال لك احكي لي كيفاش صرات، كيفاش صرات. احكي راه يسمع فيك الرئيس. بعد بعد زوج جدارميه. ايه ما فوقتلهمش، لقيتهم عندي. ايه نسخيلهم شناطيه، هما راهم جدارميه. انت حسبتهم شناطيه. نو ايه بعدوني عندهم. شا داروا لك في الملف؟ محضر قضائي. شتا فيه؟ بيع الخمور. منتوج وطني. المنتوج الوطني صحيح. ومن بعد كسرت الشرع. ايه شحال عطاوك؟ sursis، عطاوني sursis. وكي عيروا لك شحال لقاو الشراب في الدم تاعك؟ ريتنا. ريتنا دم ولا ريتنا شراب؟ لا تاي دم. صابو فيك ريتنا دم والاخرى كاع شراب. سما كنت تمشي بالشراب. كنت تمشي بالمنتوج الوطني. الوطني الوطني. عليها الشعر تاني فيك قسام قسام ما بغاش ينقلع على الكوافير. العروق تاعو جابوا رواحهم من الشراب. عليها الشعر تاني فيك صابوه قاسي من الشراب. هذا جحبلونا. الكلب راهي بالجحفالة. غلبك انا قدرنا غلبك. على بالي تغلبني. سامو شي يشرب قدر من صاي ملي رفدوه ما زادش شرب حضر. صاي حبس. لا حبس كاع. هذيك هو الاولى تاعو برك. كان عرس متوالهم. لازم نعيروا له نشوفوا est-ce que مازال فيه الا مازال فيه الدم ما عندوش رمضان السنة. ما عندوش لا تسنه لا العام اللي فات. يا حاج. OK. قال لك لازم تعاود الدم تاعك قدر. راه مخلوط. نعاود وين؟ نخليه هنا الدم. لوتها. ان شاء الله. قدر وين تدير جولة رسمية؟ مازال مازال. ها؟ بعد العيد. كي راه مولاي ابو ادم راه غير يدور بالك كش ما يتحام فيك غادي. يعطيك خدمة. ديرها في ذو الايام، ديرها في ذو الايام. شي قلت؟ ديرها في ذو الايام جولة رسمية. يا رمضان لاعب. اي ديرها في رمضان مور التراويح. لا والله لا. خاوتي 24 ورده 24 ورده 24 ورده. ويو سلام حمزة، سلم على قدور. واحد راه مسلم عليك. وين هو؟ احمد راه مسلم عليك هنا عندي احمد. قولوا ربي يعافيك. الله يسلمك. قال لك الواحد تصوم عندي. معيده مرحبا. ناقصه اليوم. ايوا ال double ما نحلش. راك غالبني قدور ال double ما نحلش. ال double واه. قدور يسكن في الجلفه. الجلفه الجلفه الجلفه. بح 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 بح. حسي بحبح. الماء يجيب الريح وذا قابو سكانو. اهدر معاهم مع الجنون، انا خاطيني هنا. اهدر مع هذوك الناس. 11 11 خويا. قدور شريت كسوة تاع العيد ولا مازال؟ مازال وليت 27 كيسان. شبي تشري؟ قرا ليلة القدر. ليلة القدر ضرب المارطو. راك قلبك يا المارطو يا وين المارطو. والله ضربوه بالمارطو بالمارطو يا بلال، هاكاك لا الراس بالمارطو. كسر له ال box. لا لا قدور احكي لي ذاك العام كيما تودرت، تحكي لي كيما تودرت قدور. تودر واك مسكين. والله تودر. باش نحكي ما عندي ما نحكي. احكي لي كيما تودرت قدور انا خايف. ها رحت الوسالة. ايه ايه. وين بعد تروح الوسالة؟ انا حاشاك مخلطة كاع جدها ماني عارف كاع وراني. تودرت في وسالة. ايه. ومن بعد شكون اللي جابك؟ وين صابوك؟ وسالة. شحال قعدت في وسالة مودر؟ تمانة. إيه ثم في وسارة وتودرت، وسارة تبع الجلفة. يعني عارفين بصح تودرت فيها. إيه في وسارة تودر سمانة، تكون تجي لفرنسا 10 سنين وقيلا ما سيبوكش. سمانة disparu في الولاية تاعك. ايه. والله قدر كاع قوي. طيب. المنتوج الوطني هو اللي ودرك قدور. هو اللي ودرني. المنتوج واعر. داروا الغيمه، داروا الغيمه القدور، داروا الغيمه القدور. يا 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 يا. يا البودي، يا البودي، وين راك؟ عيطوا للبودي. خدعوني. هدو البودي هو اللي صابوا ورجعوا الخيمة. يلا يلا يلا. ولد عمي ناقص يلا. كلش يا خرا. كوبا قهوة. قدور كي كنت مودر هذيك السيمانة وين كنت تبات؟ عند واحد السيد. اه صح، قدور مسكين والله. انا باغي ذاك ابو ادم كيحمل فيه هكا في كاش جولة حليمة. يتزوج يبني سكنه. وقال عافية. كوني يتحم فيك ذاك ابو ادم ويدعمك شدير. قولوا بارك الله فيك. بارطاجيو خاوتي بالك يحكوا ال message، بارطاجيو باه تزوج وتبني سكنه. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. بارطاجيو خاوتي، بارطاجيو، طاقوه له على ربي يعطي له حتى مليار غادي يقضي صوالحه. تزوج ولد عمي. صعب عليك تشري منهم المنتوج الوطني. لا لا، سي نتزوج خاصني غير المنتوج الوطني. تشري المنتوج الوطني يرفدك الدرك الوطني. البياري فوق راسي. البياري فوق الجميع. الله يكمل ال costume. بابا. الله يكمل ال costume. شحال يكفوك دراهم قدور؟ قدور شحال يكفوك دراهم؟ واحد 4 ملايين ولا 5 ملايين. 4 ملايين بركة. ما نعرفوش انا الله يكمل ال costume. لا قدور ما دخلش الحبسة. قدور انت داخل الحبس؟ عاد الجدارمية برك. الجدارمية السيلولة برك. السيلولة برك. تودر في بلاصة يسموها ذراع القفود. تودرت في ذراع القفود. تودرت في ذراع القفود. الذراع. ذراع الميزان. القفود. هذوما اللي طاح عليهم ابو ادم البارح، طاح لهم هذو complet. والله اقسم بالله في 4 هذو منغولي اللي منغولي كاع شحال طاح لهم البارح مسكين برد لهم. الله يحفظ. الله يحفظ، قسما بالله لا برد لهم. هذو في 4 البارح دخل عندهم ابو ادم هذو قدر هذو اللي منغولي مساكن في 4. مريم. واه في 4 دخل عندهم يمس. ابو ادم. والله العظيم اللي دخل عندهم فرحهم في 4. ابو ادم هو الشاوي. لا لا مو الشاوي، محال كاع محال هو الشاوي عاون لي منغوليا ويعاون الليل. الشاوي ما كانش يقيم كاع عاودي. الشاوي كان يقيم في الشابينه. الشاوي كاع والله ما هو، والله نقسم لك بالله ما يشبه له كاع، لا في العادات لا في الدعم لا في التقاليد. هذا قادر عليه وتفاميل عليه. درتو الشاوي والله ما يشبه له كاع. ودي الاخر ما يصلحش كاع، ذاك الاخر ملي طاح غير على ذاك فلان وطاح على ولا بريطانيا طاح فايت 4 ملاير ولا 10 ملاير. ذاك ما كاش كاع، ذاك حلب، ذاك حلب انا كرهته. انا كيما كان يدعم فيهم كلاشيتو في وقته. ابو ادم هذاك يدخل عند المنغوليين، يدخل عند كلال يعطي، ويدخل عند فيردينو، ويدخل عند ذاك الضحكة الاسطورية، ويدخل ما يدخلش ذاك ما كاش كاع. عارف غير الطاطات كيما قال لك. استنوا امكم، استنوا. والله استنوا ريحوا شوية غدوه الحد. ريح امو، ريحوا غدوه الحد، ريحوا. نخدم. وين تخدم؟ غدوه الحد. نخدم. غسل الدار، غسل ال fauteuil وال tapis. سيرفوري مال شكون؟ باش تخدم mécanicien. بيوتي الميكانيك. حمزة. لعبت الجولة صاي لعبتها. مريقلة. مريقلة قدور صاحبي مريقلة. خوتي ما فتحش الزكروت. اجي نخرجوا فرح بعد نخرجوا معاك. خوتي انا الضياف راهم جايين ما عندي نخرج معاهم نفوتهم. يشري لك شي حاجة من غادي يعني. خوتي الضياف نفوتهم ونعاود نفتح، نعاود نعيط في ال privé لسكروت باه يجي ونعاودو نديرو ال live. شكرا. عفوا. عفوا. روح صفق له. أي قدر أي هاد يا قدور يا قدور ويلا ميري ينعقل. ويا الصهر يا قدور بقدور مندو قدور تاعنا. الدجاجة نخرج وجه رنو برا واخا يتنسم تلبس فيستي. قدور قدور احلى قدور. قدور غلبني ولا غلبته؟ قدور غلبني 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 قدور غلبني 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 قدور غلبني غلبني غلبني. هم تواسيش السنيالو اللي اللايف حوج كلنا خارجين. بعد السنيالو بعد السنيالو قال قدور بعد بعد. إذا جبت لك الصلاية ولا اللي جبتها لك بتصلي. بارك الله فيك، الله يسترك. تهلا فيك. الله يسترك. الله يحفظك. الإيمان ما كاش. قاموا غادي نجيب له وحده باش يولي يصلي. واحد الشاب. قدور الله يحفظك و l'équipe اللي معاك وكاع المداعمين وكاع اللي معاك، الله يسترك والله يحفظكم انت و l'équipe اللي معاك. اي الا جا سكروت نبعث لك ارواح ديروا فيه حاله. الله يحفظك. الله يحفظك.